علي الخالدي يفشل وحدة من متابعاته ويحرجها ب story على الانستغرام. مرحبا متابعيني، جديد بالقناة خلي like واشتراك ويفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. دائما علي الخالدي يحب ينزل تعليقات البنات اللي يكتبون له مثل هذا التعليق اللي هو ما حد مرتاح مثلك والله العظيم، او ما حد متونس بقدك، ويبدي ينزل لهم story على اساس قمة الادب والاخلاق. اذا هي كانت اخلاق او لا ما نعرف، بس مو شرط انه كل اسبوعين او 3 تنزل لنا هيجي محتوى. فكاتب لها: مرحبا اختي العزيزة، اتمنى لك سنة سعيدة وراحة باضعاف راحتي، وما راحتي الا بعد رضا الله والوالدين واهلي، وبعد دراسة وعمل مكثف ليل مع نهار ومع خطوات مدروسة. وأقدم نصيحة: إذا ردتي راحة الحقيقية فلا تراقبين راحة الآخرين، أصنعي مجدك وراحتك وسعادتك بنفسك. محبتي واحترامي. الدراسة كنا دارسين، فالبنية كاتبت له راجعة وما رجع نزل ستورياتها. كاتبة البنية انه انا كتبت له هالشي وهو علقت له، بس هو نزل هذا ال post. شنو رايكم برد علي الخالدي؟ علي.